والعالم الشعبي فهموني بلا ما يترقى شوية. يعني حنا منا الينا يا خويا، منين حنايا قال لنا ها انتم الشعب، انتم اللي منكم تخرجوا رئيس حكومة والوزراء، وهذاك الحزب ديال رئيس الحكومة هو اللي فيه جميع الوزراء، ويكونوا ناس نزهاء ويزيدوا بهذه البلاد لقدام. ايوا راه دابا راه عندنا سلاح في يدينا الاخوان. انا تنزيد المرة الثالثة اكرر، هذا الشباب يدير حزب ديالو، ها هو غادي يعترف به كل شيء والعالم كامل وجميع المغاربة والملك وكل شيء وجميع الاحزاب يعترفوا به، ويدار لاول مرة. هذا الجيل ديال زاد اللي خارج سلمية سلمية، واللي خرج وتبارك الله عليه، تعرفوا منهم نساء، منهم شباب، منهم رجال، منهم تيتكلموا تبارك الله احسن من رئيس حكومة واحسن من الناطق الرسمي باسم الحكومة وعده وزراء. يديروا حزب ويسميوه حزب الشباب المغربي. اكرر، يديروا حزب ويسميوه حزب الشباب المغربي، وهذاك الحزب.